بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول المفكر المسيحي المصري واصف بطرس غالي: لقد عمل محمد جهد طاقته لتحرير النساء، وكان ذلك بالقدوة الحسنة التي استنها. يقول فيدريكو مايور في كتاب عالم جديد: ثلثي النساء على الأقل تعرضن خلال حياتهن لصورة من صور العنف المنزلي، وتؤثر هذه الظاهرة على 4 ملايين امرأة سنويا في ألمانيا، و4 ملايين زوجة في الولايات المتحدة الأمريكية. هذا حالهم، ولكن الإسلام شيء آخر. لا شك أن في النساء صورة من صور الضعف، وهو ليس ضعفا مذموما، فإنه من جانب ليس مقصودا منهن، ومن جانب آخر محمود مرغوب. فأما الجانب غير المقصود فهو ضعف البنية والجسم، وهذه لا حيلة فيها، فلا يلومهن أحد عليها. وأما الجانب المحمود فهو في ضعف القلب والعاطفة، بمعنى رقة المشاعر وهدوء الطباع، وهو لا شك أمر محمود في النساء، وكلما زاد دون إفراط كان ألطف وأجمل. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم يقدر هذا الضعف في النساء، ويحرص على حمايتهن من الأذى الجسدي أو المعنوي، ويظهر رحمته بهن بأكثر من طريقة وفي أكثر من موقف. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم الوصية بالنساء، وكان يقول لأصحابه: استوصوا بالنساء خيرا. وتكررت منه نفس النصيحة في حجة الوداع وهو يخاطب الآلاف من أمته، وكان يوقن أن هذه الوصية من الأهمية بمكان، حتى يفرد لها جزءا خاصا من خطبته في هذا اليوم العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا اليوم: واستوصوا بالنساء خيرا، فإنما هن عوان عندكم. وقد شبههن بالأسيرات لكون القوامة في يد الرجل، وقرار الانفصال أو الطلاق بيده، ولقوة الرجل وضعف المرأة، مما يجعلها في وضع لا حيلة فيه. ولكل ذلك استدر عطف الرجل على ضعفها بهذه الكلمات. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله، وأنا خيركم لأهلي. ويوضح رسول الله صلى الله عليه وسلم في جملة بلاغية رائعة أن النساء يماثلن الرجال في القدر والمكانة، ولا ينتقص منهن أبدا كونهن نساء، فيقول: إن النساء شقائق الرجال. ويقول ابن الأثير: شقائق الرجال بمعنى نظرائهم وأمثالهم، بل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر المسلمين بعدم كراهية النساء، حتى لو كانت هناك بعض الأخلاق المكروهة فيهن، فيقول: لا يفرق، أي لا يبغض ويكره مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. ولا شك أنه استوحى هذا المعنى العظيم من قول الله تبارك وتعالى: وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. غير أن الذي يلفت النظر بصورة أكبر في رحمته صلى الله عليه وسلم بالنساء هو جانب التطبيق العملي في حياته صلى الله عليه وسلم. فلم تكن هذه الكلمات الرائعة مجرد تسكين لعاطفة النساء أو تجمل لا حقيقة له، بل كانت هذه الكلمات تمارس كل يوم وكل لحظة في بيته صلى الله عليه وسلم وفي بيوت أصحابه. وإننا نقول أننا نتحدى العالم أجمع أن يأتي لنا بموقف من حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم آذى فيه امرأة أو شق عليها، سواء من زوجاته أو من نساء المسلمين، بل من نساء المشركين. ويكفي أن نسرد بعض مواقفه مع النساء ولو دون تعليق لندرك مدى رحمته بهن. استأذن أبو بكر رضي الله عنه على النبي صلى الله عليه وسلم، فسمع صوت عائشة ابنته عاليا، فلما دخل تناولها ليلطمها وقال: ألا أراك ترفعين صوتك على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يحجزه، وخرج أبو بكر مغضبا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم حين خرج أبو بكر: كيف رأيتني أنقذتك من الرجل؟ قال: فمكث أبو بكر أياما، ثم استأذن على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوجدهما قد اصطلحا، فقال لهما: أدخلاني في سلمكما كما أدخلتماني في حربكما. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد فعلنا قد فعلنا. فرحمة رسول الله صلى الله عليه وسلم هنا قد فاقت رحمة الأب،
فأبو عائشة وهو الصديق رضي الله عنه أراد أن يعاقبها على خطئها، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم لرحمته بها حجز عنها أباها. وأحيانا تخطئ زوجته خطأ كبيرا ويكون هذا الخطأ أمام الناس، وقد يسبب ذلك الإحراج له صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك فمن رحمته يقدر موقفها ويرحم ضعفها ويعذر غيرتها، ولا ينفعل أو يتجاوز، إنما يتساهل ويعفو. فعن أم سلمة رضي الله عنها أنها أتت بطعام في صحفة لها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، فجاءت عائشة متزرة بكساء ومعها فهر، ففلقت به الصحفة، فجمع النبي صلى الله عليه وسلم بين فلقتي الصحفة ويقول: كلوا غارت أمكم مرتين. ثم أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم صحفة عائشة فبعث بها إلى أم سلمة، وأعطى صحفة أم سلمة عائشة. لقد أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الموقف ببساطة، وجمع الطعام من على الأرض وقال لضيوفه: كلوا، وعلل غضب زوجته بالغيرة، ولم ينس أن يرفع قدرها، فقال: غارت أمكم، أي أم المؤمنين. فأي رحمة هذه التي كانت في قلبه صلى الله عليه وسلم. ولا شك أنه كما ذكرنا في الحلقة السابقة من أن رحمته باليتامى كانت أكثر وأعظم، فكذلك رحمته بالأرامل كانت أشد وأوفى. لقد رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم قدر الذي يرعى شؤون الأرملة إلى درجة لا يتخيلها أحد، فقال صلى الله عليه وسلم: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله، أو القائم الليل الصائم النهار. أي فضل وأي عظمة! وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أسرع الناس إلى تطبيق ما يقول، فقد روى عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يأنف ولا يستنكف أن يمشي مع الأرملة والمسكين فيقضي لهما حاجتهما، بل إن هناك ما هو أعجب من ذلك، وهو رحمته صلى الله عليه وسلم بالإماء، وهن الرقيق من النساء. فقد روى أنس بن مالك رضي الله عنه فقال: إن كانت الأمة من إماء أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنطلق به حيث شاءت. وقد علق ابن حجر رحمه الله على ذلك فقال: والتعبير بأخذ اليد إشارة إلى غاية التصرف، حتى لو كانت حاجتها خارج المدينة، والتمست منه مساعدتها على ذلك، وهذا دل على مزيد تواضعه وبراءته من جميع أنواع الكبر صلى الله عليه وسلم. ونتساءل: هل سمع أهل الأرض بزعيم دولة أو قائد أمة يذهب هنا وهناك ليقضي بنفسه حاجة امرأة بسيطة لا تعد أن تكون خادمة، بل هي أمة لا تملك من أمرها شيئا؟ إن هذا الذي نراه من رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن أبلغ الأدلة على نبوته، فلا تتأتى مثل هذه الأخلاق الرفيعة حقيقة إلا من نبي. وصدق من قال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ونكتفي بهذا القدر، وأستغفر الله لي ولكم، ونكمل في الحلقة القادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.